مساء الخير البنات، واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في فيديو جديدة. هاني رجعت البنات اللي بعثوا لي الاوفياء، صحاباتي، شكرا بزاف على الرسائل تاعكم. قداو نتوما تبعثوا لي رجعينا زهره، رجعينا بفيديو جديدة. المهم قلت هكا ندير لكم روتين خفيف. هذه البنات صبحت اليوم النشاط والحيوية، نضت بكري، درت فنيجل تاع القهوة تاعي، الله الله شربت. نضت الصباح بكري الساعة بالك جوج 6:30 ولا، نضت مع الراجل درت له القهوة، هو راح يخدم وانايا عاودت شربت القهوة تاعي براحتي. هزيت البيت قلت الله شميسه اليوم نحل الطاقة ونخليها تتنفس شوية الدنيا. هزيت البيت وبدلت الفراشات هكا، كنستها وسيقتها، لميت الدنيا. واليوم البنات حنديروا البراج، هاني قاعدة نكنس فيها. كي خلصت سيقتها هكا، ضربت لها السياقه هذه هي. بعد ما خلصت البيت، راكم تعرفوا البنات الروتين، البنات اللي بعثوا لي انا ويقولوا لي طلعينا بروتين فيديوهات وحتى الفيديوهات تاعك. والله البنات ما عندي ساعات انا ما نلقاوش نصور، فهموني. des fois واش حتصوري روتين باين، كل مرة قاعدة تخدم الخدمة تاع الدار تاعها، يكون حاجة جديدة هكا ولا نطل خطره في الفال هكا وتجي مليحة. انا كما تعرفوا القناة هذه ماشي مدايرتها للربح ولا صدقوني دورو ما هزيتو منها، راني دايرتها غير هكا الحباب ساعة ساعة نطلع عليهم. كما تعرفوا زهرات تلقى في رمضان ولا هي دوكا جاي رمضان وجاي العيد نطلو. هنايا كملت الدنيا، قلت لكم هاني الفرن هكا كل يوم يسيي باش تنفضيه وتمسحي الغبرات تنحيلو، parce que حنا نحطو التشينه فيه كي تعرفي تسخني الكسرة تسخني الخبز فيه، مدايرينو toute option. هنايا هزيت القش وخليته مازلت ما طبقتوش، ومن بعد باش نروح كي نكمل خلاص نسيق نروح نبدا البراج. هذه هي. هزيتو مساش linge. هذه البنات ما ننصحكمش بها تاع الحديد، كيفاش تكسرت راهي مجبرة من كل بلاصة تكسرت، وننصحكم بتاع النيلو، يعني تاع النيلو مليحة. هنايا كي خلصت هزيت هذيك ال porte-chaussures، ما كانش حاجة ماناش حاطينها فوق ال porte-chaussures، هذه الحاجة اللي نستعملوها نحطوها جينا على اليد يعني. مسحتها وخلصت. كي خلصت خلاص رحت للكوزينه. الغدا كنت درت البارح برك عندي سخنته كليت وانا وجوري، هذا ما كان. هنايا البنات رحت حطيت البراج، درت الحق عندي ذوبت تاع السمن باش تبرد لي، ديت بطاطا السمن تاع نص كيلو هذيك ذوبيها وخليها تبرد. هذه هي المدينة، انا نستعمل المدينة même في التقليه نقلي به الماكلة. كاينه تاع 225 وكاينه تاع 125 داروها ثاني التقليه الكيف هكا. هذا هو الكيل، 3 كيلات بكيله وكيله تاع الماء وشوية تاع ما زهر، كيله تاع الماء والكيله بهذه الكيله بعدا تاع الاخر. هنايا السمن انا الغرس لقيتو منقي خالص، زدت عجنته برك بشوية قرفه وشوية جلجلانيه ونعجنو هنايا بالما زهر مع الاخر خلاص حط له شوية زيت. هذه البنات خليته باش يبرد السمن هنا، ومن بعد بسست وانا الديك تاعي الحق ماهوش يعني مليح، خشين هذاك الخشين ماهوش مليح ماهوش ممتاز يعني. المهم جربت كنا نديرو الفال وخلاص. هنايا تبسيها مليح وتبقاي تحكي شوية، ماشي بزاف ماشي كيما المقروض، المهم تحكي باش تلايم لك العجينة وخليها تركح. على قد ما تركح على قد ما يجي البراج طري. هذه هي، خليها تركح وبليها بنفس الكيله تاع السمن، وحطي الملح ما تنسايش الملح، حطي شوية الملح باش ما يجيكش مسوس عفوا البراج تاعك. هذه هي البنات. دركا هكا مع الجو قبل رمضان وقريب دوك يجي في الربيع الانسان يذوق الفال مع يناير والاحتفالات تاع يناير وهذيك اللي يذوق الفال تاع الربيع تاع البراج. هذه هي. كي خلصتو بسستو مليح وحكيتو مليح، هاني بليتو خليتو يركح كيما قلت لك، خليه يركح. وحتى الطاجين تاعك، انايا الطاجين تاعي ندوب ليه، ندير تاع القصدير وندير تحتو تاع الطين، المهم دايرة تحتو تاع الطين، ما نديروش القصدير تحتو. هنايا حليت carré باه تجيك ساهله، انايا مادامني حندير الطابع نحلها carré خير باش ما يجينيش بزاف les chutes. حلي carré الاولى في النيلو التحتاني، حلي carré الاولى وزيدي حطي الغرس، حليها صغيرة وزيدي حطي الغرس، وزيدي حلي ال carré الثانية في نيلو، ومن بعد حطيها فوق الغرس، ومن بعد غلقي الحواشي هادوك وحليها بالقنوط، ديري نيلو وحلي حليها بالقنوط. يعني هنا بديت نطيب ونحط باش يبرد لي، نطيب ونحط باش يبرد لي، النار عليها على الاخر باش ما يتقسملكش البراج تاعك، ما ديريهاش في نار الليل parce que ما يطيبش. هذه هي. هنا يعني خلصت، قعدت الحق الطياب هو يدي الوقت تاع الطياب، وهذه هي. وهاو البراج تاعي كيفاش جا. شهيتكم في الجنة. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم la vidéo. ما تنساوش كالعادة j'aime la vidéo وفعلوا الجرس باش هكا يوصلكم كل.